مع الشبكة. هذا الشبكة تقول له order، okay. ها مكتوب هذا، okay. تجي هنا مكتوب لاسلكي. اعزائي المواطنين، شوفوا لاسلكي. مثل ما تشوفون هنا هسه وصلنا لهذه المرحلة. نجي على الاشارات، شايفون هذا الاشارات، هذا من هنا زائد من هنا، هذا اشارات، هذا هي تحول الاشارة شيء اشتغل الواي فاي. شغل الواي فاي. هسه عندنا واي فاي، عندنا بس واحد، هذا اسمه الواي فاي اعزائي 20 G رجل 30 يوم. هذا تروح عليه تقول له okay بال remote، okay هذا موجود، okay تقول له okay اللي بالوسط. تجي هنا جوا عندك اثنين، هذا مكتوب متصل، تقول له okay مرة ثانية، نسيان، هسه نشي مرة ثانية، هسه نشي تكتب الرمز اعزائي مثل ما تشوفون. تروح على الرمز اي capital اي سمول بي ارقام capital small، هذا العلامة مثل ما تشوفون، هذا علامة عزيزي، هذا العلامة اشارة فوق، تروح عليه تقول okay، صار capital، صار رمز capital، الحروف capital اي رمز هو A capital A small. بعدين تجي على الارقام، تجي على الارقام بالاشارات مال الريموت، هذا اشارات، تروح على جوا تقول okay، طلع الارقام 1 2 3 4 5 6، okay تقول okay. مثل ما تشوفون تيجي جوا تقول okay بال remote، okay بالنص، هذا جاي اتصال بالواي فاي. هسه تخلص خلاص تقول exit، تخلص من هذه القائمة كلها. هسه تجي على الاشارات، هذني اشارات بالريموت، تروح على يوتيوب، يوتيوب تقول okay، اشتغل الفيديوهات الموجودة باليوتيوب مثل ما تشوفون.